بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وبك أستغيث فأغثني وعليك توكلت فاكفني يا كافي اكفني المهمات من أمر الدنيا والآخرة. ويا رحمن الدنيا والآخرة ويا رحيمهما، أنا عبدك ببابك فقيرك ببابك سائلك ببابك ذليلك ببابك أسيرك ببابك ضعيفك ببابك مسكينك ببابك ضيفك ببابك يا رب العالمين. الطالح ببابك يا غياث المستغيثين. مهمومك ببابك يا كاشف كرب المكروبين. عاسيك ببابك يا طالب البارين. المقر ببابك يا أرحم الراحمين. الخاطئ ببابك يا غافر المذنبين. المعترف ببابك يا رب العالمين. الظالم ببابك يا مأمل الطالبين. المسيء ببابك البائس ببابك الخاشع ببابك ارحمني يا مولاي أنت الغافر وأنا المسيء وهل يرحم المسيء إلا الغافر. مولاي أنت الرب وأنا العبد وهل يرحم العبد إلا الرب. مولاي أنت المالك وأنا المملوك وهل يرحم المملوك إلا المالك. مولاي أنت العزيز وأنا الذليل وهل يرحم الذليل إلا العزيز. مولاي أنت القوي وأنا الضعيف وهل يرحم الضعيف إلا القوي. مولاي أنت الكريم وأنا اللئيم وهل يرحم اللئيم إلا الكريم. مولاي أنت الرزاق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرزاق. مولاي أنت العزيز وأنا الذليل وأنت الغفور وأنا المذنب وأنت القوي وأنا الضعيف. إلهي الأمان في ظلمة القبور وضيقها. إلهي الأمان عند سؤال منكر ونكير وهيبتهما. إلهي الأمان عند وحشة القبور وضغطها. إلهي الأمان في يوم كان مقداره 50,000 سنة. إلهي الأمان يوم ينفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. إلهي الأمان يوم زلزلت الأرض زلزالها. إلهي الأمان يوم تشقق السماء بالغمام.
إلهي الأمان الأمان يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. إلهي الأمان الأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. إلهي الأمان الأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. إلهي الأمان الأمان يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي الأمان الأمان يوم ينادي المناد من بطنان العرش أين العاصون وأين المذنبون وأين الخائفون وأين الخاسرون هلموا إلى الحساب أنت تعلم سري وعلانيتي فأقبل معذرتي وتعلم حاجتي فأعطني سؤالي. يا إلهي من كثرة الذنوب والعصيان من كثرة الظلم والجفاء من النفس المطرودة من النفس المطبوعة للهوى من الهوى من الهوى من الهوى. أغثني يا مغيث عند تغير حالي. إلهي إني عبدك المذنب المجرم المخطئ أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم إن ترحمني فأنت أهل وإن تعذبني فأنا أهل فارحمني يا أهل التقوى ويا أهل المغفرة ويا أرحم الراحمين ويا خير الغافرين ويا خير الناصرين. حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.